السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا البروميير موديول ديال لا فورماسيون اللي غنشوفوا فيها لا لوجيستيك دو برودكسيون. في هذا الموديول غادي نحاولوا نكتشفوا مع بعضياتنا شنو هي لا لوجيستيك دو برودكسيون، شنو هو الدور ديالها في الشركه وشنو هما الوظائف الاساسيه اللي كتأديهم. اهداف ديال هذا الموديول هو ان حنايا نفهموا شنو هي لا لوجيستيك دو لا برودكسيون، نحاولوا نفهموا الدور ديالها في شركه اللي هي صناعيه، ونحاولوا نفهموا انواع ديال لي غران فلو اولا اللي كنقولوا لهم بالعربيه التدفقات. في الاخر ديال الشابيتر نكونوا قادين ان حنايا نفرقوا ما بين شنو هي لا لوجيستيك دو برودكسيون وشنو هي سابلاي تشين اولا لا شين دابروفيزيونمون. اول حاجه غادي نبداو بها شنو هو التعريف ديال لا لوجيستيك دو لا برودكسيون. لا لوجيستيك دو لا برودكسيون كتهتم بالمجموعه ديال الانشطه اللي كيخليونا نحطوا لي ريسورس نيسيسير او بون مومون، يعني اللي كيخليونا ان حنا نحطوا الموارد المهمه والاساسيه في اللحظه المناسبه بالكميه المناسبه في الوقت المناسب وبالثمن المناسب. الأهداف ديال لا لوجيستيك دو برودكسيون أنني نحافظ على الاستمرارية ديال الإنتاج، وفي نفس الوقت نقص من ليكو اللي هما لي الستوك ولا لي ريبتور دو ستوك، يعني ليكو اللي هما ناتجين عن تخزين المنتوج اولا عن ان المنتوج ما بقاش عندي ديسپونيبل ولا ما بقاش متواجد في الستوك ديالي. وسي من بين لي زوبجيكتيف عندي انني خصني نحافظ على الكاليتي ديال المنتوج ديالي، ونحاول انني نوصل المنتوج للزبون ديالي في الوقت المناسب. والهدف الأخير هو أنني نوبتيميزي من التنقلات الأشخاص أو الموارد الداخلية للشركة. لو سيما في هذا السلايد هذا كيوضح لنا المكانه ديال لا برودكسيون في لا شين لوجيستيك ديال لونتربريز. دونك لا برودكسيون كنقولوا عليها هي القلب ديال النابض ديال الشركه. دونك المكان ديالها في لا شين لوجيستيك هو من بعد المواد الخام، يعني من بعد لاشا والبحث عن الموردين والتوصل بالمواد الاوليه وقبل المنتوج النهائي، حيت لا برودكسيون هي اللي كتعطيني هذاك المنتوج النهائي. دونك غنجبرها قبل من العمليه ديال التخزين وتصدير او بيع المواد النهائيه اللي هي غادي تمشي عند الزبون ديالي. في هذا الاطار خصني جوج المفاهيم نكون كنعرف نفرق بيناتهم. المفهوم الاول هو لا لوجيستيك دو لا برودكسيون، والمفهوم الثاني هو لا برودكسيون بحد ذاتها. فاش هضرنا على لا لوجيستيك قلنا لا لوجيستيك كتعتني لي بثلاثه ديال الانواع ديال لي فلو، اللي هما الفلو د الماتيير يعني الحركه ديال المواد في المعمل ديالي، فلو انفورماسيونيل يعني التوثيق ديال ديك الحركه عبر وثائق ولا عبر تسجيلات في دي فيشي اكسل اولا في دي بون ولا في دي كلاستر اكسيتيرا. والثالث اللي هو لو فلو فينانسي اولا اللي هو داك الحركه ديال المال ديال البيع والشراء ديال داخل وخارج الشركه. دونك حنا هنا فاش كنهضروا على لا لوجيستيك دو برودكسيون كنهضروا بيان سور على لا جيستيون ولا كيفاش غادي نحاولوا ان حنايا نحركوا ديك لا ماتيير او ديك المواد الاوليه ولا ديك المنتوج النهائي من نقطه اللي هي الدخله ديالو من عند الفورنيسور حتى المرحله فاش كيوصل ليه عند الزبون. ثاني حاجه اللي هي حاجه مهمه في لا لوجيستيك دو برودكسيون هي لا بلانيفيكاسيون، يعني خصني نخطط ونحاول على ان كاع الموارد ديالي يكونوا اون سينكرونيزاسيون، يعني يكونوا اون هارمونيزاسيون مع بعضياتهم، ما يكونش عندي ان غاتار ديال لا ماتيير بارابور لا بلانيفيكاسيون اكسيتيرا. وثالث حاجه واللي هي مهمه جدا حتى هي هنا في الفلو في فينونسي، وانني خصني نحاول ندير ترشيد الموارد، يعني ما خصنيش نضيع فلوس ديال الشركه، ما خصنيش نشري ستوك زايد، ما خصنيش نوقف المواكن حيت ما عنديش السلعه، وما خصنيش نخلي لو كليون ديالي بلا ما نصيفط ليه السلعه ديالو. فاش كنهضر على لا برودكسيون بحد ذاتها دونك هنا كنهضر على العمليه ديال التحويل ديال المواد الاوليه الى المنتوج النهائي. دونك هي عمليه ديال ليكزيكيوسيون، يعني ديال التطبيق، يعني كنجيب واحد لا ماتيير كنعمل ليها اون ترانسفورماسيون وكنحولها لمنتوج اللي عنده قيمه عند الزبون ديالي واللي غادي نبيعها ليه. وبالتالي لا لوجيستيك ديال لا برودكسيون اللي هي جزء لا يتجزأ من لاشين ديالي لوجيستيك اولا سكون نابيل سابلاي تشين، كتخدم مع لي زاشا و لي فورنيسور باش تاسيوري على ان المواد الاوليه وصلت عندي في الوقت، كتخدم مع لوردونسمون بلانيفيكاسيون باش كتاكد ان الموارد
اللي هي البشريه ولا الماديه ولا المواد الاوليه موجودين، بحيث انني ننظم البرودكسيون ديالي بلا ما يكونوا عندي دي كو سوبليمونتير ولا ما يكونوا عندي دي رابتور. وكنخدم مع لي زونتروبو انترن اللي هما لي زونتروبو ديال ستوكاج ديال المواد الاوليه ولا ديال لي زونكور ولا ديال لو برودوي فيني. وكنخدم ايغالمون مع لو سيرفيس كاليتي، حيث انني خصني ضروري ما نتاكد على ان كاع المواد الاوليه اللي دخلات عندي ولا اللي في اطار تحويل المنتوج النهائي كلها الجوده ديالها مزيانه وتتلائم مع المتطلبات ديال الزبون ديالي. باش نحاولوا نفهموا، عندنا هنايا ان اكزامبل ديال ان اتولي دو منويزري. دونك هنايا محل ديال النجاره. المواد الاوليه هي عباره عن الالواح الخشبيه اللي كتدخلوا عندي، وفي لا لوجيستيك دو برودكسيون ديالي كنحاول على انني نجيري لي ديفيرون تيب دو فلو اللي غيدخلوا عندي. دونك اولا يكون عندي الفلو د لا ماتيير اللي هما دوك لي بلونش دو بوا اللي غيدخلوا عندي وغادي يدوزوا عبر عمليه التقطيع، موراها عبر عمليه التركيب، ثم عمليه ديك لا فينيسيون ديالي اللي هي البونساج. دونك كنحك لا بيس ديالي باش ما كيبقاوش فيها دي ريزيدو. واخر مرحله اللي هي العمليه ديال الفيرنيساج. دونك هنايا كندير لو فيرني باش كتكون عندي القطعه ديالي واجده باش تمشي عند المستهلك اولا عند قطاع البيع بالتجزئه. دونك هنا بالموازاة مع هاد لو فلو ديال الديبلاسمون فيزيك ولا التحرك ديال المواد عبر لاشين لوجيستيك ديالي، غادي يكونوا عندي بيان سور دي فلو انفورماسيونيل اللي هما لو بون ديالي ديال الكوموند. دونك فاش غنمشي عند مول اللوح وغادي يدير لي بون باش نشري من عنده الخشب، ايغالمون لا فاكتور اللي غادي ندير للفورنيسور ديالي. وبعض المرات الا كنت خدامه في شركه اللي كدير القطع الخشبيه بحال مثلا ايكيا كيتيا اكسيتيرا، غادي يكونوا عندي دي زوردر دو فابريكاسيون في هاد الفلو هذا اللي هما عباره عن واحد الورقه كتكون عندي اللي فيها بوغ ان سيغتان برودوي فيني ولا لواحد المنتوج ديال لو برودوي فيني شحال غادي نحتاج ديال لا ماتيير بروميير، شحال غادي نحتاج د الوقت، وشحال غادي نحتاج د الماء ديال سميتو ديال الناس باش نخدم هذيك القطعه شحال ديال الوقت. الاخر هاد لو سو موديول عندنا واحد ليكزارسيس صغير باش نحاولوا على ان حنايا نتعرفوا على الانواع ديال لي فلو في لا لوجيستيك دو برودكسيون ديالي. دونك في هاد ليكزارسيس نحاول اني ناخذ مثال اللي هو صغير، مثال ديال المطعم ديال بولونجري ديال كراج، ونحاول انني ندير شيماتيزاسيون ديال لي ديفيرون تيب ديال لي فلو. في النهايه غادي تلقاو واحد البي دي اف اللي غادي يكون فيه لا كوريكسيون ديال هاد ليكزامبل هذا. باش نلخصوا هاد الموديول هذا قبل ما ندوزو لو موديول بروشان، خصني نكون هنا عرفت على ان لا لوجيستيك دو برودكسيون كتحاول انها توجد لي الموارد بحيث انني نوبتيميزي في لا برودكسيون ديالي ونوجد المنتوج النهائي للزبون في الوقت اللي هو طالبه. الموديول اللي هو جاي غادي نحاولوا نشوفوا لي ديفيرون تيب ديال لي فلو لوجيستيك، و ايغالمون شنو هو الفرق ما بين لو فلو فيزيك و لو فلو انفورماسيونيل بالديتاي وبمجموعه ديال لي زيكزامبل.